ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده عملت الشريك. عايزه اقول لكم كمان جميل قوي وقطن قوي قوي. بصوا كده انا بقسمها قطن والقرصيه من جوه بيضه كده وقطنيه قوي. كمان عملناها صيامي. يلا حبايب قلبي هنقول المقادير مع بعض. هنا اول حاجه معايا طبعا 5 اكواب من الدقيق. تمام، الدقيق يكون منخول مرتين. تمام. طبعا معانا زيت في الوصفة، معانا سكر، هناخد نص كوباية زيت، نص كوباية سكر، رشة ملح، نص معلقة بيكنج باودر، وكيس خميرة فورية. أول حاجة هضيف الملح على الدقيق، بعد كده نص معلقة البيكنج باودر على الدقيق، ونص كوباية السكر، بس هسيب معلقة عشان هضيفها على الخميرة الفورية. وهقلب طبعا الجف كله مع بعضه. عايزة اقول لكم الوصفة دي ولا فيها حليب جوز الهند باودر ولا فيها اي حاجة. طبعا اول حاجة بختبر الخميرة. كيس خميرة الفورية، هضيف معلقة السكر اللي احنا خليناها ومية دافية جدا، يعني ما تكونش سخنة ولا تكون ساقعة عشان ما تموتش الخميرة معانا. وتقلبي طبعا، تدوبيها كويس جدا. بعد كده هغطيها يعني لحد ايه كده ما تفور. يبقى كده الخميرة بتاعتنا كويسة. وعايزة اقول لكم الوصفة دي من غير كريمر نباتي ولا اي حاجة. اهم حاجة حبايب قلبي ان انت تعجني كويس. اي مخبوزات ادي حقها في العجن هتلاقي نتيجة كويسة جدا. طبعا هدوبها كويس جدا وهغطيها. تمام كده خلاص. هتركها كده شوية لحد ما اخلص. اضيف هقلب اللي هو الحاجات الجافة اللي احنا حطيناها. يبقى حطينا 5 اكواب دقيق. تمام. حطينا نص كوباية السكر ونص معلقة البيكنج باودر. تمام، ورشة الملح. واديني انا ضفت الخميرة اللي اتفعلت ونص كوباية الزيت. كله كده فوق بعضه. تمام، مفيش اسهل من كده. طبعا مية دافية للعجن. وانا طبعا بكب وبعجن، ايد اكب بيها والايد التانية بعجن. والعجن زي ما قلت لك كده يكون كويس جدا. عجينه كويس جدا هتاكلي احلى قرص. تمام كده. انا عايزه العجينه تكون طريه وملساء ناعمه، ما تكونش بتلزق زي كده. خدت ربع ساعه بالظبط وانا اعجن فيها كده خلاص. هغطيها. طبعا حطيت زيت من فوق وهغطيها وهسيبها تختمر. هرجع بعد ساعه. بعد ساعه حبايب قلبي بصوا اختمرت كده خلاص. جهزنا صينيه وجهزنا زيت. طبعا بتدهني الصينيه من قبل ما تشتغلي اصلا. تتلافي كورة. أول حاجة اللي أنا هعملها دلوقتي قبل الشريك يعني وكده، هعملها اللي هو الفريسكا. تمام. طريقة الفريسكا بتاعت يعني مامتنا زمان. تمام، كانوا بيعملوها بالطريقة دي. أهم حاجة تلفيها كويس. والعجينة بصوا عشان مخدومة كويس ومختمرة كويس زي الفل يعني على طول. بتلفيها كده على الرخامة تتلف. تمام كده. أنا هعمل حباية فريسكا وحباية برضو من نوع الضفاير، يعني هنعمل أشكال مع بعض. بصوا بقى، الضفيرة دي تحفة. بتجيب 2 كده قصاد بعض وتيجي تلفيها بسرعة. بصوا ده زي بتاع الأفران بالظبط. تمام كده. هسيبها تختمر وهنرجع بعد ما تختمر.
طبعا انا هعمل اللي هي الضفيرة الكبيرة. تمام. طبعا لازم يكون 5 كرات، 6 كرات. تمام. وتعمليها زي ما انا عاملاها كده، اهم حاجة. وهتلزقيهم كده في بعض زي الضفيرة كده من فوق، بس هتفسحيهم طبعا من بعض. بصوا كده هنلف. هتجيبي يا دوب كده اللي من بره لجوه، من بره لجوه، علامة اكس يعني. من بره لجوه وهكذا. هنفضل بالطريقة دي لحد ما تخلصي للآخر، لآخر حتة كده. ممكن تسيبيها كلها، بس أنا قسمتها نصين. ممكن تقسميها على 3 براحتك انتي. بصوا يعني سهلة جدا، بتجيب اللي بره جوه، اللي بره جوه. بصوا بتجيبي السكينة وبتقطعيها. طبعا هعمل واحدة تاني برضو، 6 وحدات كده، تعمليهم حلزونات كده زي ما قلنا كده. هتجيبي بصي اللي من بره لجوه، يعني اللي من بره لجوه. تمام. يا رب تكون الطريقة واضحة. سهلة جدا على فكرة، وفي 5 دقايق انت هتعرفيها. كلكم شطار طبعا. ايوه كده من بره لجوه. بصوا جميلة قوي قوي بجد. وهنقسمها كده دي نصين. وبرضو بعد ما تختمر، قبل ما ادخلها الفرن طبعا هدهنها. بس في الوقت ده انا كده ولعت الفرن عشان تسخن معايا. بصوا ده بعد ما خمر. هنا طبعا بتجيبي معلقة عسل نحل، معلقة نسكافيه، معلقة مية، وبتعمليهم كده في بعض. وده بيبقى الوش الدهن من فوق. وبترشي سمسم من فوق. تمام. بس طبعا بالراحة عشان الخمر ما يهبطش منك. بصوا انا بدهن كده. عايزه اقول لكم الدهن ده، الخلطه اللي هو بالعسل وبالنسكافيه وبمعلقه الميه، بجد بجد جميله، وهتشوفوا اللون في الاخر. بصوا بقى تحفه بجد بجد. هنا بقى معلقه عسل نحل ومعلقه ميه برضو، وهلمع الوش من فوق. وده كان فيديو النهارده، بسيط جدا قوي. واتمنى ان انتوا اللي ما اشتركش في قناتك اللي هو توم كراس يشترك. فعلوا لي زر الجرس يا حبايب قلبي. بصوا بقى ايه رايكم في الجمال ده؟ تحفه بجد. حطوا اللايك. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، وباي باي حبايب قلبي.